إذا قالوا أنا موردين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله الذين كفروا وبالله ما شاء الله الله تعالى إن كنتم صادقين لا يأكلون إلا الحياة واحدة فإذا هم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من العذاب إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لديهم فاليوم لا تجزون نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصاب زينة اليوم كسور فاكهون هم على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم والله والمجرمون ألم أعهد إليكم يا بني ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم وقال الأنبياء منكم جبلا كثيرا فلا تأكلون هذه جنة التي توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون ويقول على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم نشاء لمسنا ولم نشاء لمسنا على مستقيم فبسطهم ولا يرجعون ومن يعمل مكاسب في الفلك لفعل يكلون وما ينشر أن له إلا تقوى مبين ومنصر من كان هيا وهي القول على الكافرين أولم يروا أخلانا له منا حملت أيديهم فها له ويأتيهم من ركبهم ما يقولون ولهم في أنفسهم ما يشربون أفلا يشعرون وتخرج من بين آلهة لهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم ولهم مخلصون فلينظر ما خلقهم إنهم ينشرون وما يؤمنون أولم يرى الإنسان أن خلقناه نطفة وهو خصيم مبين ضرب لنا شرائع قلم إنزل وهي رهين قل هي الأرض تأمر وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من أمرنا فدعكم من الشاكرون إسرائيل السماوات والأرض مثل ما له الخلق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا